Amis، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم لقيتونا رايحين la foire، c'est ça؟ Ouais، la foire du 1er mai à Bourgoin-Jallieu. انا رايحين نشوفو كيفاه الحالة اليوم. فيكم ما شاء الله السخانة، راهي الشمس مشرقة، السماء زرقاء والعصافير تزقزق، الغاشي، الروينة. رانا رايحين نشوفو اليوم كيفاش ال mouvement في هذه البلاصة، la foire. من هنايا قال لك la foire تاعهم ماشي كيما تاعنا في les grands hangars. قال لك هنايا على الهواء الطلق، خليني مني، قال لك على الهواء الطلق en direct، تلقاهم على الهواء الطلق. والله bon، j'espère que راكم bien. خلوكم معنا، نروحو نشوفو واش كاين فما ونوروكم واش كاين فما. L'équipe كان زوا واش تسمعهم هنا يا شيخ؟ والله هيا خلوكم معنا l'équipe و شوفوا كيفاش نديرو. راني مجرجق انا، هذا وين راني نوض، ولا راني مشرون قاعد هنا. L'essentiel نروحو نشوفو واش كاين فما في هذه la foire ونعاودو لكم l'équipe. هيا تهلاو في رواحتكم، بق شويه. تبعوا معنا بين la différence تاع ال calme اللي راهو هنايا ودوك كي ندخلوا جهه la foire et tout، وين كاين les stands قايتينا، كيفاش تترون الحاله وكيفاش يولي الضبيح والتقلاله والهماج وكاع. وان شاء الله تكونوا تسمعوني كي ندخل في وسط ال mouvement، لا خاطر على بالي باللي بالك يكون الصوت ماشي واضح مليح وكاع. L'essentiel غير نلحقو نعاود نولي ليكم l'équipe، نقلبو البوبينه ونعاودو نولو ليكم. L'équipe صراحة الروينة الروينة الروينة، الغاشي، ال mouvement، الناس رايحة جاية، صبيح. ما على باليش الا كنتم تسمعوا فيا ولا مش راكم تسمعوا فيا. Même الاكل كاين، même الاكل، والله غير même الاكل كاين. بالله يا خوتي الروينه راهي لا اله الا الله محمد رسول الله. هذه هي، c'est la première fois انا اللي نكون في la foire هذه تاع Bourgoin-Jallieu تاع le 1er mai. وما على باليش، ما نعرفهاش، c'est la première fois. Bon, on était à Besançon ولا في باغي ولا، ودركا هذه هي جديده، ما نعرفهاش انايا. Je trouve ça un nouveau truc pour moi, voilà. Essentiel خاوتي، زوين، غاشي من كل جهه، الرايح الجاي، واش نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. النساء الكبار، العجايز، الشيوخه، كلش. اقسم بالله غير زوينة يا خوتي، راهي زوينه، ما نجمش نحكي لكم كيف. لا اله الا الله محمد رسول الله. راهي السخانه راهي تضرب وتشك يولي ياكل في السخانه هذه. والله ما فهمنا والو. Ça fait 2 jours كان البرد والاخر، اليوم راهي سخانه. راهي والله ما فهمنا والو، اقسم بالله ما فهمنا حاجه. سخانه بزاف وغاشي خوتي، روينه راهي partout، ولا غير روينه راهي partout. ما على بالي هنايا، جاب لي ربي خلاصت، نولوا للطريق الاخرى. Normalement هاي مورانا منا ما كاين والو. نولوا، je pense que نولوا، نعاودو نولوا للطريق الاخرى، ça sera mieux, parce que منا ما بقى والو. نعاودو نديكوفريو طريق اللي ملهيها ونولوا ليكم l'équipe. Bon l'équipe، كيما كنا نحكو، هذه c'est une foire اللي فيها كلش، ما يخص والو، فيها كلش، الحوايج، الاكل، ماعن، هادو سلاسل، حكايات بزاف فيها كلش، فيها même l'alimentation، فيها كلش، فيها كلش. C'est une foire كلش، الحاجة اللي تحوس عليها تلقاها. شغل انسى ما تلقاش كاش عفسه، تلقى كلش. Tu cherches, tu trouves. Ce que tu cherches, tu vas trouver. ما يخص والو هنايا، غير انت وسويرداتك l'équipe، انت وسويرداتك. Même الحفايس الصغار هادو كاين كلش، حفايس صغار كبار كاين كلش، ما يخص والو. وغير انت واش حبيت، انت واش راك ناوي. Voilà، نخلوكم مع نظرة، ندوروا البوبينه. ندوروا البوبينه باش تبان لكم مليح، parce que انا ما نكذبش عليكم، الطاشي هي قلب. و la salade, même la salade marocaine, y en a ici. Voilà, même la salade marocaine. الا سمعتوها، قال لك كاين كلش، ما يخص والو. ما تلقاش غير باباك ويماك هنا، sinon عفسه واحدة اخرى تلقى كلش، غير باباك ويماك اللي ما تلقاهمش. كاين كلش، voilà, y a tout، ما كاش غير باباك ويماك. كاين كلش، صوالح تاع الكبار، تاع الصغار، تاع les bébés، كاين كلش. واش تحب، واش تحب تلقى، واش تحب تلقى. من كل الحفايس تحوس تلقى، اللي تحوس عليها تلقى. Surtout, même surtout, y en a, même surtout كاين. Ça veut dire ما يخص والو. كلش، حفايس تاع نساء من هنايا. انا ننصحكم ب la foire هذيا، اللي ما جاش ولا يجي. هذا الفيديو ان شاء الله نحطوه اليوم، ما نمونطيو ما والو، نحطوه directement باش تشوفوا كيفاش جوزنا النهار تاع le 1er mai, parce que اليوم le 1er mai. Voilà، هذه la foire يديروها le 1er mai، فيها كاع الناس، فيها كاع الاجناس. واش تحوس تلقى، واش تحوس تلقى. Ce que tu veux, tu vas trouver. انت وصوالحك، انت وحفايسك، même les jouets تاع الدراري. Voilà, les jeux تاع les enfants، كاين كلش، ما يخص والو. انا راني مشرشن يا خوتي، الله غالب، سامحوني. Voilà، انا نص كنت راقد، عيطوا لي قالوا لي روح la foire. لا، عيطوا لي زوج صحابي قالوا لي روح la foire. Voilà، كاين la foire من هنايا، روحت فيه ميتيش، فيها بزاف صوالح et tout, c'est pour ça اللي جيت. Voilà، ورانا هنايا كاين كلش de toute façon، ورانا نديكوفريو، انا نديكوفريو معاكم. انا ما نعرفهاش، لا والله ما نعرفها، سامحوني برك. يدي راهي توجع parce que راني بلا سيلفي، يعني نمشي غير هكذايا. Voilà، والسخانه راهي تضرب. هذه هي العفسة المليحه هنايا. هنا في فرنسا هذو هما الصوالح الشابين. كاين les foires من هنايا اللي يجوا ليهم كاع الناس، يجوا ليهم كاع الاجناس. هذو هما صوالح شابين. كيما اليوم، نهار تاع اليوم، اللي كان يخدم هكذا في ال marché منا يخدم اليوم. شغل نهارو في الشباب، الا كان يخلص 40 يولي يخلص 70، ولا كان يخلص 50 يولي يخلص 90. الناس قاع تخدم، الناس قاع تخدم اليوم، voilà، الناس قاع تخدم وقاع لاباس. هذه هي، كاين كلش، يخصو غير الوالدين، هذا ما كان. تهلاو في والديكم خاوتي، تهلاو في والديكم بالبزاف، parce que هذه هي الحاجة اللي تكون مخصوصة في الاخر، voilà. شوفوا style crêpe. Allez, ça va de faire autre chose. On boit, tu façon كاين كلش، هذه كاين كلش، ما كاش غير الوالدين، غير الوالدين اللي ما كاش. Oui. Voilà. كاين كلش، وهذه la foire تاعهم، الحاجة اللي يحبوا la foire هنايا ما يديروهاش في les hangars et tout، كيما حنا وقت الوقت انا نشفى à l'époque في البلاد يديروا في l'hangar، يديروا هكا، يقول لك une foire هنايا برا à la chandelle، على المباشر، على المباشر en direct وبرا وكل كاع الناس. هاي امام هذه هاك شوف les motos américaines، شوف même علم تاع الماريكان كاين، ها même drapeau تاع الماريكان كاين. Voilà. Bonjour. هذوما تاع les Yamaha et tout، les pseudos les Yamaha، les motards des Yamaha et tout. كان حابني نفيلمي وشني لا. Bonjour. هاي même حلوة الترك، السيكان، الفراولة، الدنيا مدنيا، كاين كلش، بس غير باباك ويماك، هذا ما كان. والله هذا وش يخص. Non la famille روينة، وش نقول لكم، روينة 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 وطويلة بزاف خوتي، اقسم بالله غير طويلة بزاف، ما على باليش كيف نعبر لكم وش هي طويلة كبيرة بزاف. هذه هي شغل دايرينها في حومة، شغل quartier complet، وين جاك تحط، وين تلقى بلاصة تروح تحط، وين تلقى عفسة تروح تنافيكي. هذه هي، دير stand تاعك وتروح تنافيكي، كبيرة بزاف. دوك نولوا ليكم اللي كاين. اقسم بالله غير روينه كبيره، غاشي، ازدحام، روحي ورواحي، راهم بزاف، راهم بزاف وزدموا، قسما بالله شغلي كيف راهم بزاف وزدموا، كحلة وكحله، اقسم بالله غير كحلة وكحله. Donc نزيدو نشوفو الجهة الاخرى، نعاودو نقولو. Bonjour. Gagner trottinette électrique. دارت يدها من البعيد، حبت بالسيف تدخل في الفيديو، اقسم بالله. Bon، نزيدو نشوفو الجهة الاخرى l'équipe، هاي بقات لنا جهة واحدة اخرى من هنايا، نكملوها ونشوفوا واش كاين فما. خلوكم معنا، OK l'équipe، خلوكم معنا ونشوفوا واش كاين فما. هايا خلوكم معنا l'équipe، تبعوا تبعوا معنا، مازالت طويله، مازالت الحفلة طويلة بزاف. Voilà la famille, j'espère que vous avez aimé la vidéo. والحمد لله اللي راكم بخير، تهلاو في روحتكم، نبقيكم على خير. فيديو جاي ان شاء الله خوتي، وتهلاو في روحتكم بالبزاف. À la prochaine ان شاء الله، وميرسي على الدعم تاعكم خوتي، واللي جديد مرحبا به، واللي قديم ربي يخليه، والله يحفظكم خوتي. La prochaine ان شاء الله، السلام عليكم، tchuss.